السلام عليكم، رانا في مسجد عمر بن الخطاب، مسجد في سيد العجال لاروكات، في بيت الوضوء هنا ما شاء الله جديدة فيها كل خير. اغزروا ما شاء الله بيت الوضوء مقيومه من كلش، الله يبارك، حتى الطيسان رابطينهم باش تشوفوا كيما هاك، الطيسان رابطينهم، اغزروا كيما هاك باش نقدموا كلمة للناس. اغزروا رابطينهم الله يبارك ما شاء الله. هاك الطاسه باش تبان تاع الوضوء اللي توضوا بها للصلاة مربوطة، ودايرين السباب. اغزروا ها البارد ها السخون، الله يبارك. اغزروا النظافة باش تعم المساجد كاع ان شاء الله يا رب العالمين. ها عندك المسجد، اغزروا كلش هنا داني الله يبارك. في المرحاض داني فيه البلقه الداخل، تلقى البلقه الداخل ها راهي وين الطاس داني تاع المرحاض، السباله السخون والبارد داني. هاي السباله كل خير، هاي السباله بيني في المرحاض، كل مرحاض فيه سباله بارد وسباله سخون. هنا ها تاع الصابون، ها هنا ثاني اللي يغسل ثاني. فهمت؟ المرآة الله يبارك ما شاء الله. اغسل الحيطات باش فهمتوني، باش الحيطات كل خير الله يبارك ما شاء الله. بدور ابراهيم بودار قال لكم ادعوا لي ربي، هذا اللي قايم، راه قايم بيت الوضوء. ابراهيم بودار الله يحفظك، قلت والله يسجيك والله يحفظك والله يقليك كنا كلمة. ربي يفتح عليكم، ربي ينوركم، ربي يعطيكم ما تمنى. امين. ادعي لنا كاع للجزائر، امين يا رب الله يسترك. ادعي لنا كاع للجزائر ان شاء الله الربح والخير والرزق. للمريض الله يشافيه. امين. الله يسلك دينه. امين. الله يفرج عليه. امين يا رب العالمين. ربي يحفظك وربي يحفظ كاع الرجال المسلمين في كل مكان. هذا المسجد عمر بن الخطاب رضي الله عنه في سيد العجال، حي 8 ماي ما شاء الله. اجعلوا خير وعافيه ان شاء الله يا رب العالمين، وبارك الله فيكم وفينا ان شاء الله يا رب العالمين. وحاضوا على النظافة، النظافة من الايمان والوسخ من الشيطان. كاع بيوت المراحض في المساجد ولا في اي مكان الانسان يرمي الماء من وراه، يرمي الماء من وراه. حاضوا على بيت الله، رانا قريب شهر رمضان الكريم، حاضوا النظافة على الطيسان في اماكنهم تاع المرحاض تاع الوضوء، البلوغ ثاني في مكانهم، فهمتوني؟ النظافة اللي نوصيكم عليها بزاف، الحفاظ على بيوت الله كاع، في المسجد برا داخل المسجد، فهمت؟ ربي يحفظكم ان شاء الله. والماء ما تبدروش الماء الانسان يتوضا قدره، طاس ولا نص طاس قدو، فهمتوني؟ الحيطات صحيتو براحتكم، ربي يحفظكم ويفتح علينا ان شاء الله يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شكرا.